بسم الله الرحمن الرحيم. أرحب بكم النهاردة في جولة جديدة من جولاتنا، ولكن للأسف النهاردة جولتنا في مكان محدش يتمنى أبدا أنه يدخله. صحيح جولتنا هتكون في مصرنا الحبيبة، ومصر دايما مليئة بالأشياء المبهرة، فيها أشياء عظيمة، إلا أن النهاردة جولتنا هتكون بير. مستحيل يكون في مكان في الدنيا كله خير وكله أشياء جميلة. النهاردة يوم مش عادي، النهاردة جولة مش عادية. حال البلاد كحال العباد، فيهم الحسن والقبيح، الطيب والشرير، الخير والسيء. زي ما بلدنا جميلة جدا، فيها أماكن ومش دايما لازم تكون الصورة ناصعة البياض. جمال الألوان ما بيبانش إلا لما ضدها تتضح الأشياء. بنضع الأسود جنب الأبيض فبيبان قد إيه الأبيض جميل، ولذلك هنزور المكان اللي إحنا رايحينه النهاردة هنروح مكان محدش يتمنى أبدا إنه يروحه غير زائر، زي ما إحنا النهاردة هنروح زوار. يا رب محد فينا يدخله إلا وهو زائر. طبعا المكان اللي هنروحه هنجد فيه مكان كان خاص بالرئيس محمد أنور السادات. هنشوف المكان اللي تم إعدام فيه سيد قطب، سجن الشيخ عبد الحميد كشك، في مكان جميل ومكان أكثر من رائع، مكان أثري، هو قلعة صلاح الدين الأيوبي. ولكن في داخل القلعة الجميلة في مكان هنزوره وهتشوفوه حالا. يا جماعة نتكلم عن السجن الحربي، المكان اللي بناه المماليك واللي جدده محمد علي علشان يضع فيه خصومه السياسيين، سواء كانوا من رجال الدين أو كانوا من أصحاب الفكر والتوجه السياسي. الرئيس محمد أنور السادات سجن فيه مرتين، وهنشوف الغرفة اللي تم سجنه فيها. أيضا في نفس المكان هنشوف الموضع اللي تم إعدام فيه الشاعر أو الأديب سيد قطب. هنشوف كمان سجن النساء، هنشوف كمان الزنزانة اللي تم فيها سجن الشيخ عبد الحميد كشك عليه رحمة الله. نحن الآن أمام اللوحة الإيضاحية لمتحف سجن القلعة الحربي. توضح هذه اللوحة أن السلاطين الأيوبيين ومن بعدهم المماليك كانوا يستخدمون دهاليز وأبراج القلعة بغرض حبس المجرمين والخصوم السياسيين. وتوضح أيضا تطور هذا السجن، فجزء منه عثماني وجزء مملوكي وجزء من عهد محمد علي. هذا هو الرسم الإيضاحي للسجن، وتوضح الألوان أماكن هذا السجن. هذه هي البوابة، ندخل من الباب مباشرة. على اليمين الغرفة الخاصة بالجلاد، وهي ذات اللوح الزجاجي من المرايا كي لا يظهر ما خلفه. وهذه هي أبواب بعض سجون القلعة أو السجن الحربي. هذه الأبواب الحديدية هي من السجن الحديث الذي تم إنشاؤه في عهد عبد الناصر بإشراف حمزة البسيوني. نسمع طرقات ساعة مسجد محمد علي. نذهب لنرى ما خلف هذا الباب. هذا هو الجلاد، يقوم بجلد المسجون على العروسة، وهي خشبة تصلب فيها اليدان وتمر الرأس بداخلها. تظهر صورتي وأنا أصور هذا الباب الزجاجي. وغرفة الجلاد هي أول غرفة على يمين الداخل من باب السجن الخشبي. هذه هي زنزانة رقم 32 و22. فتحات التهوية في أعلى تدل على أن هذه الزنزانة تم بناؤها أو تجديدها في العصر الحديث. في داخل الزنزانة نجد هذا المسجون وهو يجلس، وهذه هي مساحة الزنزانة. لم تكن هذه الزنزانة الضيقة يحبس فيها شخص واحد، فقد يصلون إلى 9 أو 10. هنا تتضح كرة من الحديد 56 كيلوغرام كانت توضع في أقدام المسجون حتى لا يستطيع الحركة. هنا وضعوا في المتحف هذا الإنسان القارئ، دليل على أن بعض المساجين كانوا من المثقفين. نجد محتويات الزنزانة عبارة عن رف توضع عليه قلة يشرب منها المسجون، وبرش وهو عبارة عن
ليف نخل توضع فوقه بطاطين ينام عليها المسجون. هذا السجن هو سجن حديث تم إنشاؤه في عهد جمال عبد الناصر كما توضح اللوحة الإيضاحية. من خلف هذه القضبان كان يقبع المساجين في داخل السجن. أيضا في كل زنزانة دلوان، أحدهما للشرب والآخر للبول. نستمع إلى شاهد عيان وهو الشيخ عبد الحميد كشك الذي تم سجنه في الزنزانة رقم 19. جبران الحربي وكوكب الحربي من ضمن قانون هناك إنما قانونهم هو حمزة المسنون. أنا ما جيت أنا ما جيت أنصر الزنزانة رقم 19 قلعة. هذا هو السجن الحربي بالقلعة. ونسير هذه هي زنزانة رقم 19 التي حبس بداخلها الشيخ عبد الحميد كشك عليه رحمة الله. وهذه هي كرة الحديد التي تزن 56 كيلو كي لا يتحرك السجين وهي مقيدة لرجليه. هذا الجزء من السجن الحربي تم بناؤه في عهد أسرة محمد علي باشا، أي قبل ثورة يوليو 52. نصعد الآن إلى الجزء الخلفي. على اليمين هنا الزنزانة رقم 19 التي سجن فيها الشيخ عبد الحميد كشك عليه رحمة الله. ونترك الزنزانة رقم 19 لنصعد إلى الجزء العلوي. هنا في الجزء العلوي يظهر سجن النساء على اليسار. وفي اليمين تظهر الغرفة المهدمة في الدور الثاني، وهي الغرفة التي حبس فيها الرئيس محمد أنور السادات مرتين. تحت هذه الغرفة المهدمة نسير لنصل إلى المكان الذي تم فيه إعدام سيد قطب شنقا. هنا في هذا الخطاف المعلق في السقف دليت المشنقة التي أعدم فيها سيد، التي شنق بها سيد. هناك باب لهذه المنطقة في آخر الممر، يمينه نزلنا إلى منطقة الإعدام، وإذا نزلنا من يساره وصلنا إلى سجن آخر تحت الأرض. هذا الباب